برنامج محاضرات 100. مئة محاضرة نسائية تقدمها 100 داعية في 100 مكان ب100 موضوع إيماني وتربوي وأسري يقدمها لكم المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها ضمن اهتمامه بالعمل الدعوي النسائي، وذلك من خلال برنامج تأهيل الداعيات الذي تأهل فيه قرابة 180 داعية وحصل على جائزة السبيع للتميز في العمل الخيري، وحرصه على أن تعم الفائدة معظم أحياء وقرى منطقة عسير، وبشراكة دائمة مع الجهات الرسمية والدعوية والخيرية فيها، وبإشراف من فرع وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد بمنطقة عسير. برنامج محاضرات 100 تقام جميع المحاضرات يوم الثلاثاء 18 من شهر جمادى الآخرة سنة 36 و400 وألف من الهجرة. لمزيد من المعلومات يمكنكم زيارة موقعنا على شبكة الإنترنت. برنامج محاضرات 100 طابت للجانين ثمار، منها برنامج تأهيل يرعى الفتيات